المديرية العامة للأرصاد الجوية تصدر نشرة إنذارية برتقالية، وتتوقع زخات وأمطار قوية ورياح عاصفية محليا قوية من اليوم الجمعة إلى غدا السبت. ومن المتوقع أن تسجل مناطق العرائش الحسيمة وناتش فشاون أمطارا بين 40 و 60 ملم، فيما تتراوح كميات الأمطار بين 20 و 40 ملم في مولا يعقوب وزان وتطوان. كما ستشهد عدة مناطق رياحا قوية تصل سرعتها بين 75 و 90 كم في الساعة، تشمل ميدلت، توريرت، وجدة، نادور، بركان، الحسيمة، فيقيق وورزازات وغيرها.